الى جانب الجمهور ديال المنتخب المغربي اللي خطف الاضواء في قطر، كاين حتى الجمهور ديال المنتخب الارجنتيني اللي حتى هو يعني جايب اعداد كبيرة جدا، وهادشي ماشي غريب عليهم لان الشغف ديالهم بالمنتخب ديالهم كبير جدا. وهاد الناس هادو خالقين الحدث بالاهازيج ديالهم، بالغناء ديالهم في الملاعب. ومن هاد الاناشيد هادو غتكونوا لاحظتوا بان كاين واحد النشيد كيكلاشيو فيه البرازيليين، يعني كاين واحد النشيد مشهور تيغنيوه بزاف، وفي واحد الفقرة تيكلاشيو فيها البرازيليين، تيقول لهم يعني كيفكروهم بواحد الحادثة وقعات في واحد المواجهة سابقه باش كيهضروا على مارادونا وكانيجيا وهذا. الاصل ديال هذه الحادثة هذه تيرجع بدا لسنه 1990، الكاس العالمي تلعبات في ايطاليا، ملي تلاقات الارجنتين مع البرازيل في ثمن النهائي في وحده من يعني المباريات المثيرة للجدل في تاريخ ديال كاس العالم الى حد الساعة. هاد المنتخبين بجوج جايين نقولوا برهانات مختلفة. المنتخب الارجنتيني كان تقريبا في يسمى ب fin de siècle، نهاية واحد الجيل معين، الجيل ديال مارادونا والاصدقاء ديالو اللي ربحوا كاس العالم في 86 مع المدرب بيلاردو هذا. فيما المنتخب البرازيلي كان في واحد المرحلة ديال جديد الدماء، كاينين نجوم جداد بحال روماريو يبداو تيثبتوا راسهم كنجوم ديال المنتخب، وبداو حتى هما كيطمحوا انهم يحققوا شي حاجة في المستقبل. المنتخب الارجنتيني في هذه البطولة هذه جاي تقريبا يعني بالحرف سخفان، والمباريات ديالو لعبهم تقريبا كلهم عيانين، لا في المستوى لا في كل شيء. ونقدر نقول لك بان هذه البطولة هذه لعبتها الارجنتين ووصلت النهاية بالتساطيح، لان اللي كيشوف المسار ديالهم خسروا مع الكاميرون في المباراة ديال الافتتاح، دازوا بزاف من المجموعة ديالهم وغيتلاقاو مع البرازيل في هذه المباراة هذه اللي كانت مشحونه بزاف. كانت مباراة تكتيكية لان بيلاردو كان معروف على انه كيسد اللعب، ماشي داك النوع المدربين اللي تيلعب الكره، تيلعب يعني وقف مزيان tactiquement. والبرازيل ما واخا هكاك حيت كاين قدامهم واحد الوحش سميتو مارادونا، ما بغاوش يغامروا بزاف حيت عارفين بان اي خطا غيخلصوه cash. Donc كانوا حتى هما لاعبين بحذر، تيحاولوا انهم يقلبوا على la faille كما تنقولوا بالفرنسيه باش يجيبوا ديك الهدف ديال الربح. حتى هما ما بغاوش يتيكسبوزاو بزاف، يعني ما ندافعوش بزاف. كانت واحد المباراة كما قلت لكم كل واحد تيعبر الخصم ديالو وكيتسنى شي ضربه قاضيه، يعني باش كيتسنى الوقت المناسب باش يوجه الضربة القاضية، بحال هذوك الماتشات ديال ال boxe ديال الوزن الثقيل وهذا. في الشوط الثاني يعني المباراة كانت مسدودة وما كانوش بزاف د الفرص. غيطيح واحد اللاعب ارجنتيني وغيدخل الطاقم الطبي لل terrain، وغيجي واحد اللاعب برازيلي سميتو برانكو وياخذ واحد القرعة ديال الماء من عند الطاقم الطبي ديال الارجنتين باش يشرب. Un geste عادي فيه بزاف الروح الرياضية وهذا، وغادي يشرب الماء ديالو عادي. بعد ما شرب هذاك الماء من ديك القرعة تبدا تيحس بالدوخه. مارادونا غيصيفط واحد ال passe واعرة لكانيجا، غيوصل face à face مع الحارس وغيسجل الهدف وغيرجعوا للارجنتينيين للور. صافي السدانه سدات مادام كما تنقولوا بالدارجة، وغيسالي الماتش بهذه النتيجة. ملي سالا الماتش يعني البرازيليين ما تسرطاتش ليهم، يعني بداو تيحتجوا تيغوتوا في الاعلام ديالهم، المدرب واللعابه وهذا خرجوا تيقولوا بانهم راه خدروا لينا اللعاب ديالنا، راه عطاو شي حاجة. الارجنتيني ما تسوقوش ليهم، مشاو كيحتفلوا هذا، يعني ضربوا الطم، مشاو كملوا المسابقة ديالهم. والغريب في الامر ان هذا الجدل ديال هذا الماتش بقى تقريبا لمدة 20 سنة، لان في اي مناسبة تيمشي المدرب بيلاردو الاعلام ولا مارادونا ولا اي واحد من اللعابه اللي كانوا في المنتخب كيتطرح عليهم هذا السؤال، واش عطيتوا شي حاجة لبرانكو في ديك القرعة الماء؟ وكل مرة تيراوغوا، ما عمرهم عطاوهم شي جواب يعني فاصل، ما عمرهم قالوا لهم ايه ولا لا. حتى تقريبا 2005 في واحد المقابلة صحفية غيلمح بيلاردو بان فعلا كانت شي حاجة في هذيك القرعة، وان برانكو كان فعلا ضحية ديال التخدير، والشيء اللي اكدو مارادونا في واحد التصريح في التلفازه. ولكن واش التصريح زعما حقيقي ولا تصريح ساخر هو اللي صعيب نحسموا فيه، واش السيد زعما قالها لهم نيت بصح وراه تخطر، ولا فقط قالها لهم زعما بالشدة، قال لهم هذيك القضية ديال كاينه عندك الصح كما تنقولوا حنا في المغرب وهذا. Donc هادشي اللي جاب هاد العداوة هذه بين البرازيليين، لان البرازيليين كانوا تيتهموا الارجنتين بالغش، تيقولوا لهم الغشاشه، وهما يصيبوا هاد النشيد هذا ولا هاد الشعار هذا وتيقول لهم نتوما بكايه. Donc الجواب ديال نتوما غشاشه هو نتوما بكايه. داكشي علاش ديما تيغنيو هاد النشيد هذا في اي مناسبة، وحتى دابا في قطر تكونوا لاحظتوا بانهم كيغنيوه بزاف. انا ديما حاضر معاهم. كتعرفوا بان حجم التنافس بين البرازيل والارجنتين شي حاجة كبيرة بزاف، راه كلاسيكو كرة القدم العالمية الا بغيتو بين هاد المنتخبين بجوج، ان عندهم نجوم كبار، بيلي، مارادونا، عندهم القاب كثيرة سواء قاريا ولا عالميا، وهما بجوج تقريبا هما المرجع ديال كرة القدم في ديك القارة وهذا، وكيتنافسوا بيناتهم على الصدارة. ومن هنا جاء التنافس هذا، وهذه هي القصة ديال هذا النشيد اللي غتكونوا سمعتوه بزاف وشفتوا الترجمة ديالو اكثر من مناسبة في هذه البطولة ديال كاس العالم.